السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيانه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومبروك عليكم العيد ان شاء الله. ما عرفتش واش هذا عيد، سلامه حبيبه، ما عرفتش واش هذا كتقولوا لي نتوما عيد ولا المهم ذكرى مولد النبوي. هذا النهار زوين عند الله ومبارك عند الله. المهم الله يعطي لكل واحد ما نوى في خاطره في هذا النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. المهم الخوت، اليوم العيد، دوزنا الصباح، درنا غدانا وداك الشيء. المهم كاين واحد المفاجاة واعرة غنفاجئكم بها ان شاء الله نهار الاثنين. بغيتكم كاملين تدعوا معايا الله ييسر ليا. المهم دابا في العشية جات قالت لي اختي نخرجوا نضربوا دويره. ما كرهتش تكون كانت اختي كتبان، ولكن mais dommage، اختي جات beau gosse. المهم لبسنا، تقادينا، لبسنا وليداتنا. سلطان، بغيت نوريكم حوايج العيد. مشى مع صاحبو ادم. المهم نمشيو نضربوا دويره ونشوفوا فين غنمشيو. حنا دابا خارجين والله ما عارفين الوجهة فين كاينه. المهم بنتي ما لبستهاش حيت ال serviette اللي شريتها لها سخونة بزاف، وكاين باقي ما كاينش. كاين دابا تحرك. ما كاينش البرد بزاف. المهم لبستها غير هاد الكسيوه وصافي. غنمشي ناخذ فيليل من عند الحانوت وغادي نمشيو نخرجوا، وبغيت نشارك معكم هذا النهار. المهم مبروك عواشركم والله يدخلها عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. السلام عليكم الخوت، بقاو معايا نشارك معاكم. المهم الخوت، حنا دابا جبنا وليداتنا لواحد البلاصة كاينه هنا في السوالم فيها اللعاب. جبنا الدراري يلعبوا هنايا، كاين الشعه ديال الشمس. المهم جبنا الدراري يلعبوا هنا. غادي نلعبوهم شوية ونمشيو للدار. ما بقاش الحال، بغينا نمشيو سيدي رحال، خفنا سيدي رحال، خفنا ما نلقاوش المركوب في الليل، ما عرفتش. المهم غادي نلعبوهم غير هنايا ونشوف. شوفوا الخوت، سلطان لابس حوايج العيد. سلطان ها هو غيجي يخدمولك، واخويا ها هو يجي يخدمولك. راهي نركبشو حتى في الطوموبيل، نركبوا مالك، اركب انا وياك فهادو اللي كيدوروا عندهم هاد بلاصة صغيرة. السلطان فين حبي؟ قول مبروك العيد. شوف قول مبروك العواشر، قول مبروك العواشر. يلا قول. شوفوا حوايج العيد. احنا بغيت تاخذ سلطان وريهم حوايج العيد، فين هما حوايج العيد؟ شكون شرالك؟ شكون شرالك حوايج العيد؟ سلطان شكون شرالك حوايج العيد؟ شكون شرالك حوايج العيد؟ شكون؟ دوي شكون؟ تيا. المهم جبناهم ولاد البلاصة الخوت. شوفوا الله يغلبني على ولادي والله يقدرني يا ربي، ما نخليهم محتاجين من حتى شي حاجة ان شاء الله. سلطان هاد الموطور خاسر، هبط تركب في شي حاجة اخرى. السلطان الخوت، ها شوفوا سلطان. سلطان زوين، ميكي ماوس. هاي غزال، غزالة يا مامي. الخوت حنا دابا كنا كنلعبوا ولادنا هنايا، اختي ما عجبهاش الحال، قالت لك الجو هنايا ça va pas، قالت لك نمشيو سيدي رحال. واخا قلت لها ما غنلقاوش المركوب في الليل، قالت لي غير يلا غنزطو راسنا. دابا عيطنا لعدوس اختي، ها هي غتلحق علينا، وحنا غاديين دابا للطاكسيات. ها هي تلحق علينا عدوس اختي وغنمشيو سيدي رحال وغادي ندورو شوية وغادي نشوفوا تما كنبقاو حتى الليل ونجي. واخا راه ما غنلقاوش المركوب، ولكن غنمشيو وغنديرو فيه الله باش يدوز نهار زوين ولا ينتسى. مالك كتباني بنتي جوج مرات غنخليك ما غنمونطيكش، والله ما نمونطيك. يلا الخوت بقاو معايا وقولوا لي في التعاليق ديالكم كي جاتني الكسوة. شريتها وشريت معاها هاد الزويف يكون خوت، وشريت صنايديره ايوا، وكسيت وليداتي ايوا، والحمد لله على كل حال. يعني الحمد لله حنايا ما عندناش وما خاصناش. انا الحمد لله قسما بالله الخوت تا ربي معايا، ونهار على نهار كيبين لي الله بانني انا، نهار على نهار كيبين لي الله بانني انا معايا الله. وكاينه واحد المفاجاه، واحد المفاجاه واو، غادي يعجبكم كاملين الحال. شناهي؟ سكتي، يلاه كنقول لهم غادي مفاجاه. ونعسه. كتفكر، كتقولي كيفاش غتوجدي داك الشيء. لا، المهم هادشي معايا الخوت، والله حتى كاين واحد المفاجاة واعرة نهار الاثنين ان شاء الله. انا ما غنقولهاش حتى تصدق، حتى تكمل، حيت مفاجاة واعرة بزاف. بقاو معايا، ان شاء الله نهار الاثنين غنبارطاجي معكم واحد الفيديو واو، اثنين ولا ثلاث le maximum. يلا الخوت، بقاو معايا. المهم الخوت، دابا انا قبيلة قلت لكم غنمشيو لسيدي رحال، ولكن بقينا كنتسناو في عدوس اختي. المهم ما لقاتش الكراول وداك الشيء، جات معطله. ملي جات وصلت قبيلة دابا شي نص ساعة تقريبا، بان لينا الليل طلع، بدا كيطيح الظلام، ما بقى نمشي لسيدي رحال الخوت. المهم حنا دابا غادي راجعين للدار. والله الا تليفوني فيه فلاش، ما كانش في راسي. المهم حنا دابا غادي نرجعوا، ماشي غنمشيو دابا للدار، غنمشيو ونرجعوا الدراري لداك اللعاب اللي دينا قبيله، يلعبوا شويه، وغادي ندوز لل pharmacien، غنقول الكرويله يديني شي pharmacien ناخذ لولدي الدواء، ضربوا ليا البرد، وغادي ندخل للدار. ايوا هذا ما كان الخوت، نمشي نشري لولدي دابا الدواء ونمشي. تفرقني. فيه الجوع الخوت، غنمشي ناكل. المهم الخوت، حنا دابا رجعنا للبلاصه اللي كنا فيها. شوف. غنعاودو نلعبوا الوليدات، غادي ناخذوا دابا واحد، المهم ما عرفتكم واش كتعرفوا ولا لا، داك هربر عرفتوه، ديال المهم داك ديال الشوفان والرايب داك الشيء، قلنا ليه صوب لينا غناكلو وغنديو الدراري يلعبوا شوية عاد نمشيو للدار. المهم quand même داز نهار زوين ومع العائلة في الدار. والله العظيم ديك الدريه اللي كان عندها انا جاو عائلتهم وجلسنا مجموعين شويه. خرجت قضيت واحد الغرض ديال المفاجاة اللي غادي نقول لكم، خرجت قضيت واحد الغرض. ايوا نهار الاثنين ان شاء الله غتعرفوه. ايوا هذا ما كان. شوفوا الخوت، ها هو. الي سلطان الي. شوف اش كيدير لي شي.